السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله باذن الله انا هعمل لكم النهارده صينيه كوسه. هعملها ني في ني كده، طعمها بيبقى حلو قوي وخفيفه. مقاديرها سهله وان شاء الله تعجبك. انا معايا كوسه مقطعاها كده شرايح، وعاملاها كده بالشوكه، وغسلاها كويس جدا. الكوسه خدي بالك بيبقى فيها رمله، بالسبونشة بتاعت الخضار بتاعتك اللي بتغسلي بيها الخضار. اغسليها كويس وقطعيها بقى كده زي ما انا عاملاها كده. ومعايا بصلايه كبيره، ومعايا معلقه توم كبيره، ومعايا قرن فلفل حامي. والبصل ده انا حطيت عليه معلقه كزبره ناشفه، معلقه صغيره يعني كبير مليانه، ومعلقه فلفل اسود. ومعايا حطيت هنا حوالي نص معلقه ملح، لان المرقه عندي فيها ملح، الشوربه عندي فيها ملح. حابه بقى تعمليها باللحمه، طبعا بتسلقي اللحمه علشان طبعا اللحمه ما بتاخدش سوا الكوسه، تكوني سلقاها وبتحطيها كده مع الكوسه بعد ما تستوي. هتحطي فراخ، ممكن تحطي، انا ساعات بعملها بالعصاج بتبقى جميله جدا. ان شاء الله هبقى اعملها معاكم مره بالعصاج. والطريقه دي ان شاء الله خفيفه وطعمها حلو جدا، عامله تسبكي بقى وكده، وبتديكي نفس النتيجه على فكره، بس الطعم بيبقى احلى بكتير كمان. انا معايا دلوقتي بس هحط هنا معلقه كمون، معلقه كمون صغيره كده. انا حطيت كزبره ناشفه وفلفل اسود وملح وكمون. ومعايا الطماطم آه اللي هحطها عليها. دول بقى لازم كويس كده يتقطعوا كويس جدا. قصدي تعمليهم يعني تفركيهم كده مع بعض، الثوم مع الفلفل مع الملح كده مع الكمون مع الكزبره. لازم كده ايه، تنزلي العصاره بتاعتهم كده، خطوه مهمه جدا. تطلعي الروايح بتاعتهم جميله جدا، الريحه طالعه جميله طبعا. بس كده. هنجيب بقى معايا الصينيه، احط بقى البصل كله كده. الطريقه دي سهله جدا، وطعمها ان شاء الله باذن الله يكون جميل باذن الله تعالى. خدت بس انا شويه ميه كده بالتوابل اللي متبقيه في الطبق. على فكره كل ما بسطت في الاكل كل ما اداكي طعم حلو، مش لازم بقى اقعد اسبك بقى واعمل حاجات كده كتيره، خطوات كتيره، لا. وعلى ايه، احط بس قرن فلفل كده، لو حابه مش حابه خلاص. هنزل بقى بالطماطم، بعصير الطماطم. انا مش هحط اي ماده دهنيه لان انا عندي الشوربه دسمه، فانا هحط الشوربه وخلاص، هستكفى بالدهون اللي في الشوربه. وفي خطوه برضو مهمه، انا بحط برضو مع صينيه الكوسه دي نعناع اخضر، هيديها طعم جميل جدا. جربي بقى النعناع كده مع الكوسه، هيعجبك جدا. انا بشيل، بصوا النعناع بغسله كويس جدا، اوريكم. بغسله وبنشفه، بيفضل معايا في التلاجة بال20 يوم وممكن شهر كمان. اه والله شهر، ممكن يقعد معايا شهر. بس اهم حاجه تفرشي مناديل من جوه كده، من الداخل كده مناديل،
وتنشفيه كويس جدا، يبقى معاكي يقعد معاكي شهر في التلاجة، والعلبة تكون مقفولة كويس، تكون محكمة الغلق يعني. هاخد بقى ورقة كده واحطها على الكوسة كده، قطعيها بايدك كده حتى، تديها نكهة حلوة قوي. النعناع طبعا مع الكوسة حلو جدا. بس كده هحط بقى ايه، هحطها بقى على النار واحط لها حوالي كوبايتين كبار شوربة، بس لما تغلي غلوة، هتغلي غلوة، اول ما تغلي اروح مدياها كوبايتين شوربة. عايزة تحطي الشوربة عندك مش دسمة، عايزة تحطي سمنة حطي، عايزة تحطي زيت حطي، بس انا زي ما قلت لك الشوربة عندي دسمة فهستكفى بالدهون اللي في الشوربة بس. وهخليها تغلي على البوتاجاز لحد نص سوا كده، واروح مدخلاها الفرن. يعني تسيبيها على البوتاجاز تغلي حوالي نص المد، يعني تتكي كده على الكوسايه بالشوكه تدخل معاكي بسهوله يعني. بعد كده تدخلها الفرن، طبعا بتشغليها الشوايه تاخد وش حلو وبتبقى جميله ان شاء الله. ادخلها بقى، نحطها بقى على البوتاجاز اول ما تغلي زي ما قلت لك، هحط لها كوبايتين شوربه واسيبها بقى تغلي براحتها. وبعد كده ادخلها الفرن تاخد وش بقى، ولما تطلع ان شاء الله هوريها لك. كده يا حبايبي خلصنا مع بعض صينيه الكوسه اللي طعمها تحفه وريحتها خطيره جدا جدا، مع انها ما فيهاش لا لحمه ولا فراخ، هي بالمرقه الفراخ بس. انا كده حطيتها تحت الشوايه، خدت وش خفيف كده طبعا مع الفرن. ويا رب بقى تجربوا وتعجبكم، وما تنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.